première impression, je n'ose pas parler au singulier, c'est plusieurs impressions. La première, c'est un peuple qui s'est mobilisé, ou plutôt les organisateurs qui se sont mobilisés pour organiser les Jeux olympiques, malgré l'opposition d'une partie de leur population, malgré le fait qu'ils pensent que la venue des délégations étrangères est un danger potentiel pour leur population qui est relativement vieillissante et qui n'est pas vaccinée au-delà de 5%. Alors, de ce fait, les contraintes sont très fortes. Nous l'avions deviné au Maroc parce que nous avons reçu plusieurs versions du livre concernant les consignes sanitaires. Ça veut dire qu'ils étaient en train d'hésiter, mais ici sur place, nous avons vérifié qu'ils ont comme consigne très claire et très nette, très stricte, de faire respecter totalement ces consignes. Alors, qu'est-ce que ça m'inspire aussi? De la gratitude pour ce peuple qui accueille quand même les gens olympiques, de la reconnaissance. Et je voudrais me référer au discours de Bach hier, qui est porteur d'espoir en disant que malgré tout, le sport est une discipline qui permet à l'homme, l'humanité, de dépasser ces problèmes. Donc voilà mes impressions globalement concernant l'atmosphère générale dans laquelle les Jeux sont en train de se passer. بالنسبة للمشاركة المغربية كيفاش شفتوا الانطلاقة؟ الو المشاركة توقعات صعيبة. نجاوبك على السؤال الثاني قبل من الأول، لأنه الظروف كيف عرفتي ديال توجد هذا الألعاب كانت صعيبة وصعيبة بزاف، لا بالنسبة لونترينمون فيزيك ولكن حتى لو مونتال. إذا ما كانش التهيئ ديالنا في احسن الظروف. حاولنا ما امكننا في اللجنه الوطنيه باش نواكبوا الرياضيين، ما نخليهم شيء بوحدهم، ولكن البصمات ديال هاد لابانديمي كانت كثيره بزاف. دونك التوقعات الى سمحتي على حسب داكشي اللي شفت البارح اليوم في الصباح في التايكواندو واللي شفت اليوم ديال في البوكس، الرياضيين ديالنا كيبداو داهشين، ما كيتفتحوا، ما كينطلقوا، ما كيوليو يدخلوا في المباراه حتى وسط المباراه، في الوقت اللي كيكون الاوان فات. النقاط خداوهم بعد المنافسين ديالهم. ظهر لي هاد النقطة هذه غادي نلحوا عليها في اللقاء اللي غادي يكون عندنا اليوم إن شاء الله في العشية مع رؤساء الفرق. بالنسبة للوفد المغربي، لا لوجيستيك كلشي داز في أمان الله، الاحتياطات كلها تخدات، الوصول ديالهم هنا ما كانش مشكل، خرجوا بكري من المطار، الإقامة ديالهم كانت موجدة، الله يجازي الطاقم الإداري والتقني اللي تكلف بهذا الشيء. إذا من هذه الناحية هذه أنا مرتاح بزاف. في نظرك سيدي كاسم شنو خصنا باش نتزاوجوا ديك الدهشة الأولى ديال البداية ديال المباريات؟ هذا كنقولها الفرنساوية إلى سي ان بروبليم داكومبانيمون مونتال. لاكومبانيمون مونتال ظهر لي اصعب شيء اللي يمكن يتلقاه الواحد بالنسبه للرياضي. يمكن يتحكم في العضلات ديالو، ولكن يديه باش الفكره تدخل تربي نفسها في ذاك العقل وتعشش شويه ديال الوقت. ولكن كيتاملوا دابا، راه ظهر لي عندهم هاد جوج الامثله اللي دويت عليهم، ظهر لي غتفيدهم. وكيف قلت لك هذا من الامور اللي غادي نلحوا عليها في هذا الاجتماع اللي غادي يكون ان شاء الله اليوم في العشيه.
لان كنديروا اجتماع مع رؤساء الفرق كل يومين، واليوم عندنا معهم مع التسميه ديال العشيه ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. باش كتفسر مثلا البطل سعيد حموت اها في ريو دي جانيرو مثلا اول مشاركه ليه كان فاز المقابله الاولى، اليوم ثاني مشاركه خاص تكون تجربه اكبر، نهزم في اول مشاركه في اول مباراه. نهزم اولا بغيت نذكرك بانه من بين ريو لهنا تكسر له النفس، تكسر له المنخار، هذا راه خلالو تاثير على سميتو ديالو الاستعداد الذهني ديالو اولا، وثانيا ظهر لي فاق مزيان. انا كنت ننتظر باش لي زاربيط يعطيوه على الاقل ان راوند بالنسبه للثلاثه اللي دار، لانه فاق في النص ديال الراوند الثاني وفي الراوند الثالث، ولكن سيتي ترو تار.